يعني انا داخل الصبح وداخل مكان ماشي، فانا ليه مثلا لما اقابل استاذ مصطفى واستاذ جمال ليه ابقى مكشر مثلا؟ في ناس للاسف ساعات بتفتكر ايه، بتفتكر ان انا هرسم الهيبه بقى وابقى مش عارف عامل والكاريزما بقى يعني، فاللي هو لازم ادخل غامض وقامت وصامت. يعني الكلام ده احنا اللي اخترعناه، ماشي، الكلام ده احنا اللي اخترعناه وما بياكلش عيش. ففي الشغل طالما ان مفيش حاجه تستدعي ان انت وشك يوصل مشاعر مختلفه، فالطبيعي ان انت تكون جاي مبتسم، ماشي. وبرضو يعني هقول لكم حاجه، يعني من الحاجات اللي بتتقال لي واللي انا بعملها، ان انت طالما كده ولا كده جاي تشتغل، فخلاص اشتغل بنفس بقى. يعني هو طالما يعني مبتسم، يعني لو ما بتسويش بيجازيهم؟ لا مش كده، مش للدرجه دي يعني، بس انا اقصد ايه، انت كده وكده هتيجي، ماشي، وكده ولا كده هتيجي هتعمل شغلك، طيب فاعمله وانت مبسوط، اعمله صح، اعمله بطريقه بروفيشنال كويسه، طالما كده ولا كده هتعمله. والله بيبقى ليه